Salut mes princesses, j'espère que راكم كاع ملاح. جيتكم في الفيديو تاع اليوم باش نهضر لكم على معرض من معارض اللي مالفين يديروهم في la foire، فيه l'électroménager و l'alimentation. اللي راحوا ليهم على بالهم واش حطوا قاعدين، واللي ما راحوش درت لكم الفيديو هذا اليوم باش نحط لكم les pages تاعهم، parce que كاين تاني تاع ال meuble. قلت لكم تاع ال meuble برك parce que l'électroménager قالوا لي كاع جايين في الحاميز، alors c'est pas la peine نحط لكم les pages، مادام كاع جايين في الحاميز كي تروحوا تشوفوهم كاع. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم كي العاده. انا رحت في tramway، alors ركبت في الويسو في المعدومين. وحبطت في قصر المعارض la foire d'Alger. ما صورت لكمش كلش parce que كنت تعرفوا كاين نساء وما نحبش نصور كي يكونوا كاينين نساء في كاش بلاصة باش ما يبانوش. راح نخليكم تشوفوا كاع واش حطوا، en même temps نحط لكم les pages اللي جبتهم. هاي لك la page تاع les cuisines équipées، انا عجبتني بزاف خدمتهم وحبيت نكوموندي من عندهم، mais حبيت ما قبل ندوز لل showroom تاعهم نشوف كاع واش عندهم باش ندي les idées. واذا حبيتو ندير لكم فيديو على كاع واش عندهم باش تشوفوا معايا قولوا لي في les commentaires. كاين تاني هاد la page عجبتني بزاف خدمتهم، عندهم les chambres، les salons، كلش عندهم، خدمتهم بزاف شابه. جيت نوري لكم تان هدايا dentifrice بالفحم، شريتو تان من تما تاع la marque روزانا. روزانا شركة سورية، عندهم فرع في الجزائر في السطيف au juste، يديروا livraison 58 ولاية. Les produits تاعهم naturels، ما عندهمش غير هذا، عندهم plusieurs produits، وفوق هذا كاع ما يبيعوش غالي. ولا هنا رحت من جهة l'alimentation. كانوا كاينين تاني اللي يبيعوا les plantes. ولا هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو. هذا كاع واش حطوا الناس اللي ما راحوش، وهذوك هما les pages تاعهم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم كالعاده ما تنساوش تخلوا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجيوها les amis تاعكم. ودوكا معايا غنقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye.